بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم، يا وهاب يا رزاق، يا غني يا فتاح، يا مغني يا جواد، يا نافع يا باسط يا معطي. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكرا، ولا تبتلني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري، فأنت خير وكيل وحفيظ. اللهم دبر لي أمري، فإني لا أحسن التدبير، ولا تحوجني لسواك يا سميع يا بصير. اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. واجعله عونا لي على طاعتك، وبلغني به على درجاتك. اللهم إذا كان رزقي في السماء فأنزل، وإن كان في الأرض فأخرج، وإن كان بعيدا فقرب، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكسر، وإن كان كثيرا فبارك لي فيه، واجعله سببا لرضاك وجنتك. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكري، ولا تبتلني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري، فأنت خير وكيل وحفيظ. اللهم دبر لي أمري، فإني لا أحسن التدبير، ولا تحوجني لسواك يا سميع يا بصير. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك، راضين بقضائك، صابرين على بلائك. واجعلنا من الذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعونك خوفا وطمعا، ومما رزقناهم ينفقون. اللهم اجعلني مفتاحا للخير، مغلاقا للشر، وارزقني قلبا سليما، ولسانا صادقا، وعلما نافعا، ورزقا حلالا واسعا، وعملا صالحا متقبلا. اللهم أنت الرجاء، ومنك العطاء، وإليك الدعاء. أسألك يا جواد، أسألك يا حنان، أسألك يا منان، أسألك يا ذا الجود والإحسان أن توسع لي في رزقي، وتفرج همي، وتزيل كربي،
وتشرح لي صدري وتيسر لي أمري وتستجيب دعائي ورجائي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا كريم يا وهاب يا فتاح يا مغني ارزقنا من حيث لا نحتسب وافتح لنا أبواب فضلك واجعلنا من المتقين وارزقنا حسن الخاتمة وسعادة الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا غني يا فتاح يا مغني يا جواد يا نافع يا باسط يا معطي. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكرا ولا تبتلني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري فأنت خير وكيل وحفيظ. اللهم دبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير ولا تحوجني لسواك يا سميع يا بصير. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. واجعله عونا لي على طاعتك وبلغني به على درجاتك. اللهم إذا كان رزقي في السماء فأنزل وإن كان في الأرض فأخرج وإن كان بعيدا فقرب وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكسر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه واجعله سببا لرضاك وجنتك. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكري ولا تبتلني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري فأنت خير وكيل وحفيظ. اللهم دبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير ولا تحوجني لسواك يا سميع يا بصير. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك راضين بقضائك صابرين على بلائك. واجعلنا من الذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعونك خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اللهم اجعلني مفتاحا للخير مغلاقا للشر وارزقني قلبا سليما ولسانا صادقا
وعلما نافعا ورزقا حلالا واسعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم أنت الرجاء ومنك العطاء وإليك الدعاء. أسألك يا جواد، أسألك يا حنان، أسألك يا منان، أسألك يا ذا الجود والإحسان أن توسع لي في رزقي وتفرج همي وتزيل كربي وتشرح لي صدري وتيسر لي أمري وتستجيب دعائي ورجائي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا كريم يا وهاب يا فتاح يا مغني ارزقنا من حيث لا نحتسب وافتح لنا أبواب فضلك واجعلنا من المتقين وارزقنا حسن الخاتمة وسعادة الدنيا والآخرة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا وهاب يا رزاق يا غني يا فتاح يا مغني يا جواد يا نافع يا باسط يا معطي. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكرا ولا تبتلني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري فأنت خير وكيل وحفيظ. اللهم دبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير ولا تحوجني لسواك يا سميع يا بصير. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. واجعله عونا لي على طاعتك وبلغني به على درجاتك. اللهم إذا كان رزقي في السماء فأنزل وإن كان في الأرض فأخرج وإن كان بعيدا فقرب وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكسر وإن كان كثيرا فبارك لي فيه واجعله سببا لرضاك وجنتك. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارزقني نعمة يعجز عنها شكري ولا تبتلني ببلاء يعجز عنه صبري. اللهم إني وكلتك أمري فأنت خير وكيل وحفيظ. اللهم دبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير.
ولا تحوجني لسواك يا سميع يا بصير. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك راضين بقضائك صابرين على بلائك، واجعلنا من الذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعونك خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. اللهم اجعلني مفتاحا للخير مغلاقا للشر، وارزقني قلبا سليما ولسانا صادقا وعلما نافعا ورزقا حلالا واسعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم أنت الرجاء ومنك العطاء وإليك الدعاء. أسألك يا جواد، أسألك يا حنان، أسألك يا منان، أسألك يا ذا الجود والإحسان أن توسع لي في رزقي وتفرج همي وتزيل كربي وتشرح لي صدري وتيسر لي أمري وتستجيب دعائي ورجائي برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رزاق يا كريم يا وهاب يا فتاح يا مغني، ارزقنا من حيث لا نحتسب، وافتح لنا أبواب فضلك، واجعلنا من المتقين، وارزقنا حسن الخاتمة وسعادة الدنيا والآخرة